إذا مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى اللي غادي نشوف فيها الجزء الرابع من مراجعة للفرد الأول للسنة الأولى إعدادي خيار فرنسي الدورة الأولى. دونك نشوف لا كيسيون. دونك لا كيسيون 1. دونك دوني une nouvelle écriture fractionnaire. دونك غادي نعطي واحد l'écriture fractionnaire. دونك هذا سي ان نومبر fractionnaire. دونك ان نومبر اون écriture fractionnaire يعني عدد كتابة كسرية. دونك هذا لو نومبر هذا بغينا نعطيو واحد اون اوتر écriture fractionnaire. دونك اش غنديرو؟ دونك هنا باش نحصلو على écriture fractionnaire دونك ممكن نضربو لو نيميراتور et le dénominateur في لو ميم نومبر ونحصلو على une autre écriture fractionnaire. دونك ممكن نضربو في 2 ممكن نضربو في 3 ممكن نضربو في 4 ولكن المهم الا ضربت لو نيميراتور في شي عدد خصني نضرب لو دينوميناتور في لو ميم نومبر يعني نضرب في نفس العدد. مثلا نختارو هنايا نضربو فوا 2 دونك غنديرو 3,2 فوا 2 sur 4,5 fois 2. دونك هنا ضربنا في لو ميم نومبر. ضروري نضربو في لو ميم نومبر. الا ما ضربناش في لو ميم نومبر الجواب خطا. دونك اش غنديرو؟ دونك 2 fois 3,2 غتعطينا هي 6,4. 2 fois 4,5 هي 9. الوغ هاد لو نومبر هذا كتسمى اون اوتر écriture fractionnaire ديال لو نومبر 3,2. très bien. دونك هنا باغ اكزومبل هاد لو نومبر هذا ممكن نضربو في 2 نضرب في 3 ممكن نضرب في 10. اذا خصني نضرب في لو ميم نومبر لو نيميراتور اي لو دينوميناتور غادي نحصل على اون اوتر écriture fractionnaire. دونك هنا نضربو حنا غادي نختارو هنا نضربو في 10 مثلا غنديرو 7 fois 10 وغنضربو 3,2 غنضربوها حتى هي في 10. الوغ دونك 7 fois 10 غتعطينا دونك 70. دونك هاد لو نومبر هذا اللي فيه لا فيرغول الا ضربتو في 10 يعني غادي نزيح الفاصله برتبه واحده. دونك غادي نزيح الفاصله بواحد لو شيفر. علاش؟ حيت عندنا 10 فهي 0,1 الوغ غنزيح الفاصله على اليمين. دونك غتعطينا هي دونك 30,2. الفاصله كانت هنا ولات هنا. علاش؟ حيت ضربنا في 10. اذا تنزيحو نحو اليمين. دونك هذه حتى هي une autre écriture fractionnaire. دونك هنا ضربنا في 10 هنا ضربنا في 10 هنا ضربنا في 2 هنا ضربنا في 2. دونك خصنا نضربو في لو ميم نومبر لو نيميراتور اي لو دينوميناتور باش نحصلو على une autre écriture fractionnaire. très bien. دونك هنا لا كيسيون 2 rendre le dénominateur entier. دابا عندنا هذا لو نومبر اون écriture fractionnaire. دونك عندنا لا فيرغول فاش عندنا هذا لو نومبر هذا سي ان نومبر ديسيمال يعني فيه لا فيرغول في لو دينوميناتور وهذا حتى هو فيه لا فيرغول في لو دينوميناتور. الوغ شنو هي لا كيستيون؟ هو خصنا نردو هذا لو دينوميناتور هذا باقا نردو عدد صحيح طبيعي. دونك يعني خصنا نحيدو لا فيرغول خصنا نحيدو لا فيرغول من لو دينوميناتور. دونك شنو هي الطريقه؟ دونك هنا تتبان لنا 3,2. الوغ باش نحيد الفاصله خصني نضرب في 10 غنضرب في 10 باش تمشي الفاصله تولي 0,0 هنايا. دونك غندير هنايا 4 fois 10 اذا ضربت تحت في 10 خصني نضرب حتى الفوق fois 10. دونك 3,2 نضربوها حتى هي في 10. علاش ضربنا في 10 هنا؟ باش نحيدو الفاصله باش الفاصله نزيحوها على اليمين. دونك اش غتعطينا هنا؟ دونك 4 fois 10 هي 40. دونك هنا غنزيحو الفاصله غتعطينا 32,0 هي اش؟ هي 32 هي 32. ها حنا ردينا كان لو دينوميناتور كان ان نومبر ديسيمال ولا ان نومبر اونتي كان عدد عشري فيه الفاصله ولا عدد صحيح طبيعي. très bien. باش نشوفوا هذا 35 sur 5,44 هذا غنضربوه فاش في 100. pourquoi? parce qu'on a ici deux chiffres après la virgule. alors on doit multiplier par 100. donc غنضربوه هنا في 100. علاش غنضربوه في 100؟ باش نحيدو الفاصله تزيح بجوج ارقام. دونك هنا غنضربو 35 غنضربوها في 100. الا ضربنا
الا ضربنا العدد اللي تحتاني دونك لو ديناتور ضربناه في عدد خصنا حتى الفوق نضربوه في نفس العدد ضروري. دونك 5.4 44 غنضربوها حتى هي غنضربوها في الصون. مزيان. هنا الا ضربنا شي عدد في الصون يعني شحال عدد دونك الصون فيها جوج اصفار، اذا غنزيدو هاد 35 غنزيدو جوج اصفار غتولي دونك غنزيدو جوج اصفار بحال هكا 3500. هنا غنزيح الفاصله باش برقمين نحو اليمين لأننا ضربنا في 100 دونك غتولي 544.0. الوغ 0.0 هو اش تنحيدوها وتنخليو هاد النومبر هذا سي تا نومبر اونتي، كان نومبر ديسيمال ولا نومبر اونتي. تري بيان مزيان. نمشيو دابا نشوفو هاد النومبر هذا. دونك انا كنلاحظ بان عندي ثلاثه ارقام ورا الفاصله، الوغ غنضرب شحال؟ غنضرب في 1000 غنضرب في 1000 دونك غندير 6.7 فوا 1000 وهنا غنضرب في شحال؟ حتى هو غنضرب في 1000. تري بيان. دونك علاش ضربنا هنايا في 1000؟ ضربنا هنا في 1000 حيت عندي هنايا ابخي لا فيرغول عندنا 3 شيفر. اذا باش نزيح الفاصله بثلاثه الرتب خصني نضرب في شحال؟ خصني نضرب في 1000 باش نحيد الفاصله من لو ديناتور. الوغ اش يولي عندنا هنايا غنزيحو الفاصله بثلاثه الرتب غتولي عندنا 6 7 0 0. تري بيان. وهنا غتولي عندنا شحال؟ غتولي عندنا 3 4 1 et 2,0. الوغ غادي نحيدو 0.0 غادي يبقى لنا هاد لو نومبر هذا. هاد لو نومبر سي ان نومبر اونتي. دونك حنا كان عندنا لو ديناتور ان نومبر ديسيمال ولا ان نومبر اونتي. دونك حنا جاوبنا على لا كيستيون. دونك ضربنا هنايا في 1000 حيت عندنا ثلاث ارقام ورا الفاصله. هنا ضربنا في 10 حيت عندنا رقم واحد ورا الفاصله. هنا ضربنا في 100 حيت عندنا رقمين ورا الفاصله. تري بيان. دونك la question 3 complétée par l'un des symboles. Donc عندنا supérieur, inférieur ou égal. هنا غنديروا لا كومباريزون، غادي نقارنوا، غادي نشوفوا لا فراكسيون فين هو اللي كبير فين هو اللي صغير ولا متساويين. تري بيان. دونك هنا بغينا نقارنوا هذا. اش كيبان لي هنايا هادو عندهم لو ميم دينوميناتور. الا عندهم لو ميم دينوميناتور اش كنقارنوا لي نيميراتور. اذا فين هو لو نيميراتور اللي كبير؟ دونك هو 7. الوغ غتكون 7 sur 4 كبر من 3 sur 4. مزيان. هادو حتى هما عندهم لو ميم دينوميناتور. الوغ اش كنديرو لا كومباريزون ديال لي دو نيميراتور. الوغ كاين لو بلو غران سي لو نومبر 6 sur 7 car 6 est plus grand que 5. دونك عندنا 6 كبر من 5. اذا كنقارنوا البسطين عندهم نفس المقام كنقارنوا البسطين. اذا هذا العدد هو اللي عنده البسط ديالو كبر من هذا. الوغ هذا لو نومبر كبر من هذا. تري بيان مزيان. اذا هاد الحاله شفنا فيها الى عندهم نفس المقام يعني دو فراكسيون كي هو لو ميم دينوميناتور. هنا غادي نشوفوا الى لي دو فراكسيون عندهم لو ميم نيميراتور بحال هذا عندهم لو ميم نيميراتور. في هاد الحاله اش كنديروا؟ كنمشيو كنشوفوا داك لا فراكسيون اللي عندها لو دينوميناتور كبر هو اللي تيكون صغير. بحال هاد 11 كبر من 9. الوغ هنا تنقلبوا. هنا غتولي هاد لو نومبر هذا هو اللي كبر من هذا. الوغ هنا عندنا 11 هنا 11 وعندنا هنايا 9. الوغ داك اللي تيكون عنده لو دينوميناتور كبير هو اللي تيكون صغير. اذا هاد لو نومبر هذا صغر عفوا هاد النومبر هذا inférieur. Donc 8 sur 9 supérieur à 8 sur 11 car 9 est inférieur à 11. ديما دوك اللي كيكون عندهم نفس البسط كنمشيو للمقامين وكنشوفوا داك اللي عنده المقام كبير هو اللي تيكون صغير ماشي بحال الاولانيين. تري بيان. دونك هنا نمشيو نشوفوا دونك 3 sur 4 et 5 sur 4 sur 8. هاد لي دو فراكسيون هادو ما عندهمش لو ميم نيميراتور وما عندهمش لو ميم دينوميناتور. الوغ هنا اش غنديرو؟ on les réduit au même dénominateur et après on va les comparer. Donc انا اش غنديرو؟ غنمشيو نحدو المقامات عاد نقارنوا.
اش كيبان لي هنا؟ تيبان لي بان 8 سي ان ملتيبل دو 4. هاد 8 هادي 8 هي مضاعف لعدد 4. اذا الا بغينا نحطوا لهم المقام دونك il suffit de multiplier 4 fois 2. دونك ضربنا fois 2. دونك واش العدد اللي غنضربو في 4 عطينا 8 هو 2. الوغ غنضرب حتى هنا في 2. شحال غتولي هادي؟ غتولي عندنا دونك كتبها هنايا غتولي عندنا 6 sur 8 وغتولي عندنا 5 sur 8. دونك 3 fois 2 هي 6 4 fois 2 هي 8. دابا عندهم لو ميم دينوميناتور. الوغ اش غادي نقارنو لو نيميراتور. دونك هذا هو اللي عنده لو نيميراتور كبير اذا نولي هذا هو اللي كبير. الوغ هاد 3 sur 4 كبر من 5 sur 8. اذا وحدنا اليوم المقام عاد قارناهم خالي. دونك هنا نفس الشيء هنا لازم نوحدو المقامات. هنا ما عندناش هذا سي با ان ملتيبل دو هذا. دونك الوغ اش غنديرو هنا غادي نوحدو المقامات بالطريقه اللي كنعرفو. دونك غنديرو هنا غنضربو فوا 5 وهنا غنضربو فوا 5. هنا غنضربو فوا 7 وهنا غنضربو فوا 7. الوغ اش يعطينا؟ دونك غادي يعطينا 6 فوا 5 غتعطينا 30 sur 35 وهنا غتعطينا 28 sur 35. الوغ دابا ولا عندهم لو ميم دينوميناتور. غادي نقارنو غادي نقارنو لو نيميراتور. اذا 30 كبر من 28. اذا هاد النوم كبير. دونك الوغ 6 sur 7 supérieur à 4 sur 5. دونك وحدنا اليوم المقام عاد قرناهم خابي مزيان. نمشيو دابا نحسبو لا سوم ديال لي فراكسيون. دونك هنا القاعده الا عندهم لو ميم دينوميناتور الوغ اش غنديرو؟ غنحتفظوا بنفس المقام. دونك اون غارد لو ميم دينوميناتور اي جو في لا سوم ديال لي دو نيميراتور. دونك 3 بلس 2 دونك تنجمعو بالبسيط نحطو بنفس المقام. هنا تعطينا هي 5 sur 4. 5 sur 4 très bien مزيان. دونك هنا هاد لي دو نوم ما عندهمش لو ميم ديناتور. الوغ اون لي ريدوي او ميم ديناتور اي ابخي جو في لا سوم. هنا غادي نمشي نوحد المقامات عاد نجمع. كتبان لي بان 14 مضاعف لعدد 7. اذا شنو العدد اللي غنضربو في 7 ويعطينا 14؟ اذا غنضربو هنا فوا 2 هنا فوا 2. دونك غنضربو 7 في 2 تعطينا 14. الوغ غنضرب حتى هنايا في 2. شحال غتعطينا؟ دونك 6 fois 2 هي 12 sur 14 plus 5 sur 14. اش غتعطينا؟ دونك ولا عندهم هنا ولا عندهم لو ميم دينوميناتور. اذا غادي نحتفظوا بلو ميم دينوميناتور غنديرو 14 هنا وهنا غنجمعو 12 بلس 5 هي اش؟ هي 17. très bien مزيان. بقات لنا دونك 8 sur 3 plus 4 sur 5. هادو ما عندهمش لو ميم دينوميناتور. الوغ اون لي ريدوي او ميم دينوميناتور اي ابخي جو في لا سوم. دونك اش غندير هنايا؟ غنضرب هاد لا فراكسيون الاولى في لو دينوميناتور ديال لا فراكسيون الثانيه. دونك غنضرب هنا في 5 وهذا العدد هذا غنضربو في 3. دونك غندير 8 fois 5 sur 3 fois 5 plus 4 fois 3 sur 5 fois 3. دونك هنا غادي نمشيو دابا نوحدو المقامات. دونك غتعطينا دونك ضربنا 8 fois 5 هي 40 sur 15 plus 4 fois 3 هي 12 sur 15. دابا ولا عندهم لو ميم دينوميناتور. شنو هي القاعده؟ غادي نحتفظ بنفس المقام ونجمع البسطين. دونك غندير اش؟ غندير 15 وهنا غنجمع 40. دونك 40 بلس 12 هي 52. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هاد لابارتي هادي ديال بريفيزيون بور كونترول.